السلام عليكم أيها المشاهدين الكرام، أيها المشاهدات، مع عبد الرحمن للعقارات بمنزل مكناس. اليوم جبت لكم واحد الشقة كما كتشاهدوا. هاد الشقة هادي جات في الطبق الثاني، شقة كبيرة، الموقع ديالها مرجان 2 زئات تيليلة. هذا المدخل ديال هاد الشقة يا مشاهدينا الكرام. كندخلو نشوفو ال chambre الأولى. كما كتشوفو تبارك الله ال chambre قداش مساحة، يعني شاسعة في هاد ال chambre هذا اللي هو كبير تبارك الله، كيطلع على الشارع. الصباغة تبارك الله ممتازة، les plafonds بالجبس، جليج faïence، يعني premier choix. كما كنشاهدو فيها double salon، والفصالة فيها رائعة، finition زوينة كما كتشاهدو غزالة. الصالون الأول كيطلع على الشارع، الصالون الثاني كيطلع على الشارع، وكذلك les rideaux électriques، الشراجم يعني مخدومين متقونين، les plafonds بالجبس، يعني الإنارة spot LED، جليج الأرض كما كتشاهدو جليج يعني رائع. نمشي نشوفو ال chambre الثاني أيها المشاهدين الكرام. ال chambre ديال la parentale، يعني ديال بيت النعاس. كما كتشاهدو الشرجم كيطلع la cour، فيها بلاكارات ديالها يعني مقسمين، العود يعني العود ممتاز، وكذلك حتى البلاكار يعني مصوب يعني بطريقة ممتازة. بيبان يعني مخدومين بعود ممتاز كما كتشاهدو وبزواقة ممتازة. دار R+2 فيها يعني سفلي وجوج ديال الطوابق. هاد الطبق هذا كيتوجد في ال deuxième étage. هذا لافابو مع المراية ديالو. أيها المشاهدين الكرام كنحييكم من هذا المنبر هذا. المساحة ديال هذا المنزل 105 مترو، زائد بيت في السطح فيها 15 مترو. وهذا الحمام أيها المشاهدين الكرام، حمام كيف تشاهدوا يعني حمام كبير ومتسع، فيه لافابو مع المراية ديالو، فيه تواليت رومية، فيه دوش رشاش، فيه المكيف ديالو مجلش، نضغط les plafonds. ودابا نمشي نشوفو المطبخ أيها المشاهدين الكرام. المطبخ كما كتشاهدوا كبير تبارك الله ومجلج، فيه البلاكارات لتحت والفوق، double cabine، الكوزينة كتطلع la cour. ودابا نمشي نطلع نشوفو ديك البيت اللي في السطح فيها 15 مترو زائد الحمام ديالها والبيت بال titre ديالها. هذه هي البيت اللي جات هنا في السطح كما كتشاهدوا، الحمام ديالها، دروج، l'interphone. البيت يعني مجهزة، فيها بلاكارات ديالها وفيها الضو يعني الترية، فيها الشرجم ديالها، الصباغة بلاتينيا. زعما اللي شرا هاد الشقة هادي يقدر يكريها شي طالبة هنايا في l'IHT في مدرسة البناء. يعني ال chambre مفينية كما كتشاهدوا، مصبوغة ويعني مفينية، فيها البلاكار ديالها، الشرجم جايبين la cour السطح. المساحة ديال هاد الشقة هادي الإجمالي راه شي 130 مترو، المساحة اللي في ال titre 120، الثمن 65 مليون والثمن قابل للنقاش. الموقع جات في مرجان 2 قرب مدرسة l'IHT زئات تيليلة.